السلام عليكم أصدقائي، مرحبا بكم في هذا المقطع الجديد على قناتكم قناة جو برو للمعلومات. المهم يا أصدقاء، في هذا المقطع أنا الآن جئت من المدرسة. صراحة كنت أريد أن أقوم بعمل بث مباشر، لكن اليوم كان عندي اختبارات كثيرة. تقريبا اختبارين اليوم. ذهبت للمدرسة أربع مرات في اليوم، والله المدرسة بعيدة عني. المهم يا أصدقاء، آخر اختبار عندي غدا، وراح ننتهي من الاختبارات ونبدأ في البثوث المباشرة، نبدأ في المسابقات ونعمل أشياء كثيرة. المهم يا أصدقاء، كنت عامل البارح بث مباشر. تقريبا كان فقط لم يكن الكثير من الأشخاص، لأن جميع الأساطير كانوا مشغولين. لذا قررت أن أقوم دائما بعمل بث مباشر قبل الإفطار. المهم يا أساطير، كان يكتب لي شخص في التعليق: جو برو، لعبة فورتنايت لا تشتغل معي. صراحة أريد أن أقول لهذا الشخص من هنا، من منبر هذا المقطع: يا صديقي، لعبة فورتنايت أقدم لك نسخ معدلة، قم بتجربتها، وإذا كان لديك جهاز متوسط لا تتكلم معي أبدا، اللعبة ستشتغل معك 1000%، 100%، 1000%. المهم اللعبة ستشتغل معك يا صديقي. المهم يا أصدقاء، في هذا المقطع سأشرح طريقة تحميل لعبة فورتنايت من البداية إلى النهاية. شاهد أنت معي طريقة تجاوز الروابط. سنقوم بتحميل اللعبة أمامكم، سنقوم بالدخول إليها وتجربتها. فقط ابقوا معنا بعد هذا الفاصل القصير. لكن قبل يا أصدقاء، لكي تعمل معك روابط تحميل لعبة فورتنايت ضروري عليك أن تكون مشترك في القناة. لذا قبل الدخول أو قبل أن ننتقل إلى الشرح، ضروري عليك أن تضغط على الاشتراك أسفل هذا المقطع، ولا تنسى أن تقوم بتفعيل زر التنبيهات. وإذا كنت من ضمن الأساطير، اعطينا لايك لهذا المقطع، نريد أن نوصل هذا المقطع إلى 500 لايك. ابقوا معنا، مشاهدة ممتعة. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. اوكي اساطير، كما تشاهدون معنا، اول شيء ساقوم بالضغط على الرابط. بالنسبه للرابط، بالنسبه لهذا الرابط ستجدونه اسفل هذا المقطع. قوموا بالدخول، قوموا بتحميلكم للعبه فورتنايت من خلال هذا الرابط. اول شيء تقوم بالضغط هنا على جنو سويب ان روبوت، او انا لست بآلي. تقوم بالضغط على كليك هيرو تو كونتيني. بهذه الطريقه ننتظر 4 ثواني كما تشاهدون معنا: 4، 3، 2، 1. ثم نقوم بالضغط على جيت لينك أو جلب الرابط هنا. ثم سنقوم بإعادة نفس الشيء مرة أخرى. نقوم بالضغط هنا، ثم نقوم بالضغط على اضغط هنا للاستمرار بهذه الطريقة. ثم يا أصدقاء سننتظر 5 ثواني. تابع معي المقطع من البداية إلى النهاية، وأعدك أنك ستحمل لعبة فورتنايت على جهازك الضعيف أو جهازك المتوسط. نقوم بالضغط على متابعة بهذه الطريقة، ثم ستقوم بالضغط على داونلود هنا بالأخضر. سيبدأ معك التحميل. اللعبة بها 116 ميجا بايت، لكن عندما تقوم بتحميل اللعبة يجب عليك أن تقوم بتحميل بعض الأشياء في اللعبة. والمجموع، بالنسبة لمجموع حجم اللعبة، هو 1 جيجا. فإذا كان لديك 1 جيجا في الهاتف يمكنك تحميل اللعبة. فالآن سننتقل إلى الدخول إلى اللعبة. هذه هي اللعبة يا أساطير، سأقوم بالدخول إليها أمامكم. سنشاهد اسمي في اللعبة. سنقوم بالدخول إلى اللعبة، تجربتها. سنشاهد إذا كان هناك مشكل، يعني الخروج من الباص أو شيء ما من هذا القبيل. فقط ابقوا معنا يا أصدقاء إلى حين اكتمال تحميل اللعبة، ثم سنقوم بالرجوع إليكم. كما تشاهدون معنا يا أساطير، مباشرة تعطيك يعني الميزاجور كما تشاهدون، هو التحديث. نقوم بالضغط هنا، مباشرة ستأخذنا إلى التحميل. سنقوم بتحميل اللعبة، ثم سنقوم بالرجوع إليكم يا أساطير. أصدقاء، بعد أن انتهينا من التحميل، شاهد يا صديقي لعبة فورتنايت كيف أصبحت. صراحة أصبح فيها فاير باس جديد، رائع كما تشاهدون. هذا هو اللي في الصورة. المهم يا أصدقاء، في ناس قارن لعبة بابجي موبايل ولعبة فري فاير مع لعبة فورتنايت. المهم يا أصدقاء، بالنسبة للعبة فورتنايت هي احسن لعبة باتل رويال. انتظر دقيقة، ستقول لي لا لعبة فري فاير، لا لعبة بابجي. اوكي دقيقة.
فاذا لعبت لعبة فورتنايت في الحاسوب ستنسى شيء اسمه فري فاير او لعبة بابجي. نعم انا شخصيا العب لعبة فري فاير اكثر من لعبة فورتنايت، لكن تبقى لعبة فورتنايت احسن لعبة سواء في الجرافيك او اي شيء. جميع الرقصات الموجودة في لعبة فري فاير موجودة من قبل في لعبة فورتنايت، واذا كنتم تريدون ان نقوم بعمل مقطع نقوم بعمله ليس هناك اي مشكل. فجميع الرقصات الموجودة في لعبة فري فاير فهي منقولة من لعبة فورتنايت، وايضا الرقصات الموجودة في بابجي موبايل. المهم يا اساطير، الان ساقوم بالضغط على اللعبة وسنقوم بالدخول اليها وسنقوم بمشاهدة اللعبة وسنشاهد اللعبة كيف اصبحت، لان هذا هو الموسم التاسع في لعبة فورتنايت. فلا تنسوا لايك للمقطع، اشتراك في القناة، لايك للمقطع كما قلت، وشارك المقطع مع اصدقائك يا صديقي. بالنسبه لرابط تحميل اللعبه سيكون اسفل هذا المقطع، نقوم بالضغط على اوكي. سننتظر يا اساطير الى حين اكتمال التحميل في 726 ام بي ميجا بايت. راح ننتظر. كيف ما قلت لكم في البدايه، عندما تقوم بتحميل اللعبه مباشره تدخل سيعطيك مثل هذا التحميل، ويعني في المجموع سيكون 1 جيجا ونصف في مجموع يعني الحجم الخاص باللعبة. فابقوا معنا إلى حين اكتمال التحميل ثم سنعود إليكم. اوكي، ها نحن عدنا اليكم مرة اخرى يا اساطير. وكما تشاهدون اول شيء سنأخذ هذه الهدية، كل يوم يعطيوك هدية. المهم بالنسبة لهذه الرقصة يا اصدقاء، هي رقصة مجانية تأخذها فور انشائك للحساب. سنقوم بقبول بعض طلبات الاساطير. كما تشاهدون يا اصدقاء، هذا هو اسمي في اللعبة. يمكنك اضافتي لكي نقوم باللعب معنا يا اساطير. المهم فبالنسبة للعبة شغالة بدون أي مشاكل بدون أي شيء. سأدعكم مع الجيم من البداية إلى النهاية. أدخل وشاهد هل سيطردنا من الجيم أو من الباص أو من شيء من هذا القبيل. المهم يا أساطير، اللعبة لا يوجد بها أي مشاكل، مع أن هاتفي عفوا ضعيف، لن أقول ضعيف، متوسط، واللعبة شغالة معي بدون أي مشاكل. بالنسبة لهذه النسخة هي نسخة معدلة. نقوم بعمل سولو، نقوم بعمل قبول او اكسبت، نقوم بالضغط على جوي ثم سنبدا. لم يبقى لي الا ان اودعكم واقول لكم كان معكم اخوكم وصديقكم جو برو من قناتكم قناة جو برو للمعلومات. الى اللقاء.